السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصدقائي وزملائي الأعزاء، أخباركم إيه؟ يا رب تكونوا بخير. إن شاء الله النهاردة معادنا مع درس جديد ومعلومة مفيدة، أتمنى من الله إنها تنال إعجابكم ورضاكم. النهاردة هيبقى الدرس نظري لحد ما نبدأ نطبقه مع بعض على أرض الواقع. تمام؟ النهاردة هنبدأ نشتغل في منشأة جالي بلاغ إن المنشأة دي فيها قوارض بنسبة عالية جدا. تمام؟ المنشأة كبيرة كويس، بتشتغل في الصناعات الغذائية. تمام؟ ونسبة القوارض فيها عالية. ايه هي الاجراءات المتبعه في الحاله دي لو عندي منشاه فيها نسبه قوارض عاليه جدا؟ تمام، تعالوا بينا نتابع الحلقه النهارده ونشوف هنقول ايه في الموضوع دوت. يا ريت ما تنساش بس اللي بيشوفني لاول مره يشترك في القناه ويفعل زر الجرس. يا جماعه هنتكلم عن منشاه فيها نسبه قوارض عاليه الاصابه. في الاول بحب بس اعرف حاجه للمهندس او المتخصص اللي هيبدا يشتغل في المنشاه دي. مهما كان المكان اكبر من حجمك، قط. بسم الله الرحمن الرحيم. أصدقاء وزملاء الأعزاء، النهاردة إن شاء الله هنتكلم عن منشأة فيها نسبة قوارض عالية جدا. إزاي كمهندس متخصص أشتغل في مكان حجمه كبير ونسبة الإصابة فيه عالية جدا. تمام؟ من هنا هبدأ أقول بس كلمة بس صغيرة للمهندس اللي هيبدأ يستلم المكان ده. مهما كان المكان كبير، مهما كانت المشكلة كبيرة، ما تخليهاش تبقى عائق قدامك إنك أنت تذلل المشاكل وتحللها وتحولها لإيجابيات. بمعنى ان خلي المشكله مهما كانت كبيره صغرها. تمام، مهما كان المنشاه كبيره صغرها، خليها مربعات صغيره كده في دماغك انت. تمام، قسم المكان الكبير لمربعات اصغر. هتشتغل في مربع في مربع في مربع في مربع، في الاخر خالص المصنع الكبير قوي هيبدا صغير قدامك، وهتلاقي نفسك اشتغلت فيه كله وحققت نتائج كويسه جدا على ارض الواقع. تعالوا بينا نتابع المخطط هنعمل ايه. تمام، انا عندي المنشأة بالشكل ده. تمام، عملناها، وهنلاقي هنا لو الكاميرا هتبين معانا ان في ثغرات في السور الخارجي للمنشأة بتاعتي. تمام، لو هي واضحة عندكم. تمام، الثغرات دي بلغتنا احنا اسمها مصادر إصابة. يعني لما يبقى في تآكل في السور الخارجي او في مشكلة في السور الخارجي، تمام، منها يبدأ الفار يطلع يخش لي من بره لجوه المنشأة بتاعتي. ده بيبقى عبء عليا كمتخصص في المكان في شغلي. تمام، المفروض مصادر الاصابه اول حاجه قبل ما استلم المنشاه ببلغ المصنع بتاعي او المنشاه بتاعتي ان هم مصادر الاصابه تتقفل، هم يقفلوها لي. انا اللي عليا اذكرها 1 2 3 4 والاماكن بتاعتها علشان اعرفهم، وحد من المصنع او حد من المكان اللي انا هشتغل فيه يمشي معايا علشان اعرفه فين هي مصادر الاصابه وفين هي الفتحات اللي بتسمح بدخول القوارض لداخل المنشاه عندي، وتبقى صداع بالنسبه ليا وبالنسبه لصاحب المنشاه. تمام، هنبدا نذكر لهم كل مصادر الاصابه كلهم. تمام، وناخد وعده منهم وناخد تعهد ان المفروض مصادر الاصابه دي تتقفل في اسرع وقت ممكن. تمام، كل ما يبقى فيه قصور عندي، القصور ده مش مني انا، القصور ده من قله المتابعه وان هم ما قفلوش مصادر الاصابه بتاعتهم. يعني مصادر الاصابه دي لو اتقفلت بكره الصبح هبدا اتعامل انا باريحيه وهعرف ان مفيش مشكله، هامن ظهري. انا في الحاله دي ظهري مكشوف، يعني مهما حطيت وسائل، تمام، الداخل للمصنع اكتر، الداخل للمصنع اكتر. العلم بيقول اقفل وامن ظهري الاول وبعد كده اشتغل بالداخل. تمام، يعني اكون واثق ان التقفيلات بتاعتي اتمت والسور كله اكتمل بناؤه وما بقاش فيه فحور او جحور او انفاق تاخدها القوارض لدخول المصنع اتقفلت قدامي، يبقى اللي داخل قليل. هبدا انا اسيطر على اللي داخل المصنع. معلش هقولها لكم تاني. دلوقتي المصنع بتاعي لما الثغرات كلها تتقفل، تمام، هيبقى الفار اللي جاي من الخارج هيبقى قليل نسبته، هيديني فرصه اتعامل على الفار اللي جوه المنشاه. تمام، في حاجه هنا في موضوع القوارض. احنا في موضوع القوارض غير النمل وغير الصرصار غير حشرات الزحفه وغير حشرات الطايره. احنا بنتعامل مع اذكى مخلوقات ربنا بعد الانسان، ذكي جدا جدا جدا. طبعا الانسان اذكى. تمام، القارد ما تستهونش بيه، ما تقولش ده حته فار وخلاص، لا، ذكي ذكاء خارق. عشان تجيبه هتجيبه بالحيله وبالذكاء. تمام،
احنا في موضوع القوارض يا جماعه بنشتغل على 3 خطوط دفاعيه، خط اول، خط تاني، خط تالت. تمام؟ ليه بنزود الخطوط الدفاعيه؟ عشان احنا بنقول معدل الذكاء بتاعه عالي، فاحنا بنحط له عقبات، 3 عقبات قدامه. المهم تحصيل النتيجه كلها اللي يخش لي جوه الاماكن الحيويه من المصنع 0. تمام؟ باقي يعني العميل بيقول لي اتصرف كيفما تشاء، المهم ان يخش لي جوه عنابر التشغيل 0. تمام؟ احنا برضو بناخد بالنا لما نيجي نشتغل على الخطوط الدفاعيه بيبقى الاشد فالاقل فالاقل، الاشد خطوره، اقل خطوره، اقل خطوره، لان اللي داخل العنبر لازم نظام السيفتي يوافق عليه. ما ينفعش ادخل العنبر جوه سموم، ممنوع، مستحيل. تمام؟ يبقى اللي داخل العنبر ده اسلم وسيله انا بختارها احطها في خط الدفاع، هو الخط الدفاع رقم 3. الخط الاولاني بيبقى على السور الخارجي، ده السور الخارجي هنقول المصنع. تمام؟ وده الداخلي، ودي مبنى المصنع، وده داخل خط الانتاج. تمام؟ دلوقتي هنفك اللوغاريتمات اللي احنا بنقولها دي. تمام؟ المنشأة بالنظام ده، اي منشأة هتبقى موجودة بالنظام ده عندي. تمام؟ سور خارجي من الخارج، تمام؟ ده اللي عليه الفتحات بتاعة الفار اللي بتدخل الفار للمنشأة بتاعتي. هيبقى فيه من جواه السور الداخلي. تمام؟ السور الداخلي هيبقى فيه مباني، المباني دي داخلها وخارجها، يعني المبنى من الخارج وداخل المبنى داخل العنابر بتاعة التنفيذ، تنفيذ المنشأة يعني. تمام؟ واحنا قلنا خطوط الدفاع 3، 1 2 3. تمام؟ واحنا قلنا ترتيبهم، خط اول ده القوي، ده اضعف او المتوسط، وده الاضعف. الاضعف بالنسبه لايه؟ الاضعف في السيفتي، يعني هيسمحوا بيه كاجراء سيفتي انه يخشوا جوه المنشاه بتاعتي. تمام؟ الاقوى ده ما ينفعش يخش جوه المنشاه بتاعتي. تمام؟ والاضعف ده المتوسط مش هينفع يخش برده جوه المنشاه بتاعتي، لان انا بحط فيه طعوم. الطعوم ده ممنوع تخش جوه العنبر او تخش جوه المنشاه او تخش جوه خط الانتاج وهو شغال، ممنوع. يبقى اسلم وسيله انا بختارها احطها جوه المنشاه بتاعتي من الداخل، داخل العنابر نفسها. تمام؟ تقسيمتهم هتبقى ازاي؟ في الحته دي احب اقول لكم حاجه مهمه جدا جدا جدا. اي حشره هتتعامل عليها كنظام تعاقد، سيبك احنا دلوقتي بنتكلم في مصنع. تمام؟ وبنتكلم على قوارض، فمش هينفع تشتغل على وسيله واحده. يعني ما ينفعش مصنع بالحجم المهول دوت والاصابه العاليه دي واشتغل على وسيله دفاع واحده. مش هتنفع، مش هقدر الاحق على الفار اللي داخل لي من بره، لان انا بشتغل على وسيله واحده. اما ايه المفروض اشتغل على اكتر من وسيله في نفس الوقت، علشان الاقي ناتج من شغلي في اسرع وقت، وعلشان اخلي العميل يحس بالشغل بتاعي ونتيجته في اسرع وقت. تمام؟ يبقى انا دلوقتي ما اخرج بره الصندوق، اشوف كل الوسائل المتاحه للدفاع، دفاع عن المصنع. تمام؟ احط كل وسائل الدفاع ضد القوارض. المجمل ان مفيش قارض يخش جوه، وكل القارض اللي يخش جوه اقوم عليه، اموته، امسكه، اصطاده. تمام؟ هي دي الفكره. قسها على كل حشره انت بتتعامل معاها. دخلت على كافيه بتكافح مثلا حشره طايره، ما ينفعش تشتغل على حشره طايره من وسيله واحده، لازم تتعدد الوسائل علشان انت كمهندس شغال في المكان تحس ان الحشره بدات تقل للحد الادنى، والعميل كمان لازم ياخد باله ان الحشره اللي هو جايبك علشان تكافحها فعلا بدات تنزل مستواها.
نرجع هنا لمكاننا. خطوط الدفاع بتاعتنا تمام، خط اول خط ثاني، خط اول وخط تاني وخط تالت. تمام. في كل حاجه في استثناءات. هنا العميل اداني حريه الاختيار عشان اشتغل وقال لي باللفظ اعمل اللي تعمله، بس المهم خلصني من الصداع بتاع الفئران، لانها بتخش على المنتج بتاعه وتبدا فيها قرقضه فبيبدا تالف، فدي خسائر تمام عند صاحب المصنع. كويس. هنبدا نقسم خطوط الدفاع. خط 1 2 3 تمام. السور الخارجي ده من بره ده 1، السور من جوه 2 تمام، المبنى 2. السور الداخلي للمصنع نفسه من الداخل، والمباني كجدران من الخارج 2 برضه. 3 جوه العنابر، جوه العنابر نفسها، جوه خطوط الانتاج نفسها. فاهميني؟ طبعا هو اللي هيبقى فاهم اكتر الموضوع اللي انا بشرحه دوت المتخصص اكتر، بس برضه المواطن او المواطنه للعلم بالشيء لو عنده مثلا مصنع شغال فيه، لو هو اونر جوه مصنع او المصنع بتاعه بيشوف او بيعرف المنظومه اللي احنا بنشتغل عليها تمام، متخصصين مكافحه الحشرات في المصنع بتاعه، هيبقى عارف المخطط وهيبقى متخيل هم الناس دي بتتعب قد ايه علشان يكافحوا القوارض، لانها من اذكى مخلوقات ربنا بعد الانسان. تمام. احنا قسمنا دلوقتي السور الخارجي من بره المصنع خط اول، اللي من جوه المصنع خط تاني، واللي مناصق للمباني خط تاني، اللي جوه المنشأة من الداخل عند خطوط الانتاج خط تالت. تمام. هنعرف ايه هو بقى الاول ونحط ايه، والتاني نحط ايه، والتالت نحط ايه. تمام. تابعوني. الخط الدفاع الاول احنا قلنا في لكل قاعده استثناء. تمام. هنا لازم اشتغل على منظومه الاسرع فالابطا فالابطا. تمام. هي الوسيله الثالثه دي سريعه جدا، سريعه جدا ماشي، بس ما ينفعش احطها بره على السور بره، لان في اتربه وفي غبار في زباله فهتبوظ مني الوسيله دي. فدايما انا حاططها جوه، صاينها جوه المبنى نفسه، لان هيبقى فيه معدل النظافه، مش هيبقى فيه غبار، مش هيبقى فيه تراب يبوظ الوسيله مني، اللي احنا هنعرفها بعد شويه. تمام. الوسيله الاولى هتبقى الاسرع دي علشان معدل القوارض عالي. تمام. هنحط له سم سريع. طبعا كلامي كله للمتخصصين او اللي عاوزين يتعلموا الشغل بتاعنا اسسه ايه. سم سريع. السم السريع ده مش هحطه جوه المنشأة، مش هحطه جوه الجدار من الداخل، لا ده انا هحطه بره. لو في مقلب زباله، لو في اي مكان بيجي منه القوارض، او في جحور، او في ما شابه ذلك. تمام. بنحط السم السريع ده وهنزل لكم اسمه. تمام. مع اكل، اي بواقي اكل بحطها وبشعر الاكل دوت بعد ما اقلبه، ولا لابس الجوانتي، لازم السيفتي بتاعي معايا على طول ما يسيبنيش، لابس الجوانتي بتاعي، حاطط بقيه اكل مع السم السريع، ببدا اقلبه واحط له في الاماكن اللي بيشتبه تواجده فيها، بيجي ياكل. تمام. بينزل ممكن تلاقيه جنب الاكل بتاعه. السم السريع ده قبل ما بيوصل معدته بيكون مات، حسب مناعه القارض وحسب حجم القارض. في قارض كبير بيحاول يقاوم بس في نهايته موت. تمام. بعكس الصغير طبعا مناعته ضعيفه، فاول ما بياكل بيحس بالالام في معدته فبيبدا ميت. ده اسمه السم السريع، وده بيقعد في معده الفار، ما بيلحقش اصلا يقعد في معده الفار، بيبدا يتفاعل على طول. تمام. ده بنحطه ازاي؟ قلنا بنجيب طبق صغير زي الفل دوت، نبدا نحط فيه بواقي اكل عادي خالص، وابدا اخلطه بالسم السريع اللي هيبدا ينزل اسمه عندكم. تمام. ده استثنى من القاعده علشان عندي نسبه قارض فوق ال 100% ولازم اتخلص منها. تمام. وده في شغلنا مصرح بيه، ما دام انا بعرف اتعامل عليه ازاي وبحرص
واماكن مخصصه واماكن انا بختارها اشتغل فيها، وابدا اسحبه بعد اول 3 ساعات. مش هسيبه كده وخلاص، لا، انا ببقى عارف الاطباق فين انا موزعها، او الولد اللي معايا موزعها، بيحطها بعد 3 ساعات بيبدا يرجع يلمها تاني، ما بيسيبهاش. حطيت 10 لازم الم ال10، حطيت 3 لازم ال3 يتلموا، ادور على الواحد ده الناقص لحد ما اجيبه. تمام؟ تمام. يبقى دي وسيله رقم 1 او خط دفاع رقم 1، داير ما يدور المصنع من الخارج. داير ما يدور المصنع من الخارج. تمام؟ طيب احنا دلوقتي دخلنا على السور الداخلي من جوه المصنع نفسه. هقول لكم في حاجه اسمها محطات طعوم. محطات طعوم اللي هي البلاستيكيه او المعدنيه او الخشبيه، بس هو يفضل البلاستيكيه. تمام؟ اللي هي هيبقى شكلها ده الشكل بتاعها، محطه الطعوم. تمام؟ فتحتين هيبقوا ملاصقين للجدار، الفتحه دي والفتحه دي ملاصقين للجدار. طبعا دخول وخروج، بحطها جنب الجدار، بحطه جوه، بفتح بحطها جوه في طعم، الطعم الشمعي. تمام؟ ده في شغلي بقول عليه سم بطيء. سم بطيء يعني في عندي سم سريع اللي بحطه من بره ما ينفعش وممنوع احطه جوه، ما ينفعش وممنوع احطه جوه. تمام؟ فبحطه بره وبرجع المه بعد 3 ساعات زي ما احنا قلنا. تمام؟ عليه شروط وعليه التزامات، احطه بحرص واشيله بحرص. تمام؟ تاني خط دفاع اللي احنا قلنا المنشأة، السور نفسه من الداخل والمباني المباني من الخارج. محطات الطعوم اللي احنا ورينا لكم شكلها اللي هي بشكل ده البلاستيك، محطة الطعوم. تمام؟ هو بيخش يلاقي الطعم جوه، يبدأ ينبش فيه وياكل بيه ويطلع من الناحية التانية لحال سبيله. ايه الفرق بين الطعم السام السريع والطعم السام البطيء؟ هقول لحضرتك. الطعم السريع اول ربع ساعة لنص ساعة يبدأ يجيب الفار معايا. الطعم البطيء يقعد من يوم ل3 ايام، من يوم ل3 ايام في معدة القارد. طب ايه الفرق ما بين يوم و3 ايام وايه الحكمة؟ تمام؟ هقول لك انا. القوارض يا جماعة عادة اجتماعية، بتعيش في مستعمرات. مستعمرة بيبقى فيها كمية من القوارض. تمام؟ واحنا قلنا ان القارد من اذكى مخلوقات ربنا بعد الانسان. كويس؟ تمام. انا لو جبت الطعم السريع ده وحطيته في مكان وفي العشيرة او المستعمرة دخلوا ولقوا اكل، ايه اللي بيحصل؟ تفتكروا ايه اللي بيحصل؟ هقول لك. الحكيم تملي او اكبر سنا في القطيع مش هو اللي بيتقدم على الاكل، اصغر ما في القطيع هو اللي بيتقدم على الاكل. لو كان من الاكل ده وبان عليه علامات وفاه او موت او مرض، بيجي حكيم القطيع بيبدا يحط علامات تحذيريه على الاكل للقطيع بتاعه، ده معناه ان ما تاكلوش من الاكل ده. شفت قد ايه الذكاء؟ شفت؟ ربنا اداله مخ، لازم تجيبه يبقى مخك اذكى، تشتغل بالحيله. تمام؟ دي حاجه. الحاجه الثانيه وده لازم تاخده في عين الاعتبار، قبل ما الفار يجي يتقدم على الاكل وياكل بيشم ريحه الاكل قبل ما ياكله. لو لقى ريحه جلد الانسان ما بياكلوش، بيبقى حريص قوي لانه قلقان ان الانسان يحط حاجه في الاكل ده تبقى تموته. فانت لما تيجي تحط مبيد، تحط طعوم، تحط اي حاجه للقارد، لازم لابس الجوانتي. لازم تبقى لابس الجوانتي عشان بصمه جلدك ما تطلعش على ريحه الاكل، يجي يشم الاكل ومش هياكله. هيخلي الحكيم يجي ويحط علامات تحذيريه لباقي القطيع، بيقول لهم ما تاكلوش من الاكل ده خطر بالنسبه لكم. تمام؟ فعلشان كده احنا بنحط الطعوم البطيئه اللي هي بتقعد في معده القارد من يوم ل3 ايام. على مدار ال3 ايام هتجيب لي نسبه وفيات في القوارض. تمام؟ هو بياكله ما بيحسش باي عرض لحد ما بيبدا الاكل يخش جوه جسمه، يبدا يتفاعل مع جسمه ويبدا ظهور سيلان في الدم. هتلاقي بطء للقارد، هتلاقي عدم اتزان في القارد، هتلاقي انت
مشيه بطيء او حركته بطيئه، لو انت ضربته هتلاقي بيبدا يخرج دم من كل انحاء جسمه. تمام؟ ده الطعم البطيء اللي احنا بنشتغل على السور الداخلي وعلى المباني من الخارج. طب هنشتغل بقى ايه من داخل المكان نفسه او من داخل المنشاه نفسها، اللي هي امن وسيله. امن وسيله هتكون جوه، لا فيها سم ولا فيها طعم بطيء ولا سم سريع ولا اي حاجه من الكلام ده. في وسيلتين، في المصادر السلكيه اللي كلنا عارفينها. المصادر السلكيه كلنا عارفينها طبعا في كل بلادنا. تمام؟ المصادر السلكيه بنفتحها بواسطه بواقي اكل هو بيفضله القارد، نبدا نحطه جوه ونشيل الزنبرج بحيث لو دخل يقفل عليه. تمام؟ دي وسيله هنحطها جوه. تمام؟ والوسيله الثانيه اللاصق، ودي اسرع وسيله بنشتغل فيها ككشف. نشوف الفار، نشوف عدد الفئران، نشوف حجم الفار كبير ولا صغير، نبدا نعرف الكميه اللي موجوده عندي. تمام؟ ونبدا نشتغل عليها. يبقى احنا دلوقتي لو احنا فكرنا في الوسائل الدفاعيه بتاعتنا، بدل ما احنا نشتغل على وسيله واحده انا عندي اكتر من وسيله. تمام؟ احنا قلنا السم السريع هنحطه اكل، بواقي اكل، مع هنشعر بس السم السريع هنزل لك اسمه. تمام؟ اكل او شرب. اي حشره او كائن حي ممكن ما ياكلش لكام يوم لكن لازم يشرب، فبنحط له برده مع الميه سم سريع علشان الوسيله دي لو ما خدهاش ياخد الوسيله دي. تمام؟ ادي كده عندي وسيلتين، كده 2. تمام؟ محطه الطعوم بلاستيك كده 3. تمام؟ السلكيه 4، اللاصق 5. بودره التعفير للاسف مش معايا النهارده. بودره التعفير اللي بعفر بيها المسالك وخطوط الكابلات واي مكان فيه اسلاك كهربائيه او كابلات كهربائيه ببدا اعفرها بالبودره. تمام؟ دي كلها وسائل اللي بيها بقلل تواجد القارد او الفار جوه المنشاه بتاعتي. مهما كان حجم القارد ما بقاش قلقان، مهما كان مستوى القارد ما بقاش قلقان، مهما كان حجم المنشاه ما بقاش قلقان. انا اكبر من المشكله. المنشاه مهما كانت كبيره اصغرها، اخليها مربعات صغيره، اخد المربع ده النهارده واللي بعده بكره واللي بعده يبقى في خلال اسبوع خلصت المنشاه مهما كانت حجمها. تمام؟ مع المصنع، مع اداره المصنع هبدا اقفل مصادر الاصابه بتاعتي في المصنع وابدا اتعامل باريحيه. هبدا بقى خلاص ظهري متحاوط ومتامن، هبدا بقى اشوف وافرغ نفسي لجهدي جوه المصنع نفسه. تمام؟ هبدا اشتغل بالسياسه اللي انا قلت عليها، وان شاء الله باذن الله انت بنفسك هتلاقي نتيجه من تعبك وعرقك. اسف جدا طولت عليكم، حقكم عليا معلش، ويا رب يكون الفيديو عجبكم النهارده. ما تنساش تعلق لي على الفيديو لو عجبك ان شاء الله باذن الله. ما تنساش لو بتشوفني لاول مره اشترك في القناه، فعل زر الجرس، وشارك الفيديو مع الغير علشان يكون صدقه علم ليا وليك. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.